بما ان خلاص كلنا شفنا ديربي الحرام فوتبول واتلعب وعرفنا طرف النهائي الاول وانتصر ملك الحرام فوتبول الحالي على ملك الحرام فوتبول على مر العصور. كان ديربي حرام فوتبول بكل ما تحمله، ورحنا لمرحلة جديدة. خلاص رحنا لمرحلة جديدة من الحرام فوتبول. ملكها ارتيتا اللي خلاص هيثبت ان الحرام فوتبول هو لغة العصر الجديد، بعد ما ياخد الدوري الانجليزي ودوري الابطال ويموت خلاص بعد ما ارسنال جابوا من الاتوبيس وقفل الباب ب 20 اف. اتلتيكو استسلمت في الدقيقه 70، قالت احنا مش هنعمل حاجه خلاص، هو ده الحرام فوتبول اللي هيكسب. وسيميوني طلع كله، طلع جريزمان وطلع جوليان الفاريز وطلع ابنه. تخيل واحد يطلع ابنه في الليله دي وطلع كله ونزل ناس ما عرفتش تعمل اي حاجه. فبالمناسبة دي احنا هنتكلم عن اشهر حرام فوتبول اللي اتلعب عبر التاريخ، اوسخ افجر افعل اقوى حرام فوتبول. وبما ان ذكرنا الحرام فوتبول، فاقوى حرام فوتبول اتلعب في تاريخ بطولات اوروبا منتخب اليونان 2004. الفريق اللي كان داخل البطولة دي عشان يكون حصالة، كل فرقة تنتشر أربعة وخمسة، وكان كل هدفهم وقتها إن هم على الأقل يجيبوا جون قبل ما يطلعوا بالبطولة. بس اللي الناس ما كانتش عارفاه ان هم هيشوفوا اوسخ بطولة اتلعبت واوسخ حرام فوتبول اتلعب في البطولة دي. اليونان وصلت النهائي وما يكونش دخل فيهم ولا جون في الادوار الاقصائية، وفازت في النهائي على البرتغال بجون. توقع الجون جه ازاي؟ ايوه، جه من ركلة ثابتة، كرة ركنية، جه الجون في الدقيقة حاجة و70. وكملوا الماتش خصيان كروي. خلوا الدون وهو 17 سنة يشوف. مهنم المفروض يسلم دلوقتي. شوف الإحصائيات: 17 شوطة للبرتغال، 4 لليونان. البرتغال شاطت 5 كور على الجون، اليونان شاطت كورة واحدة على الجون. كورة كورة واحدة جابوا منها جون. الركنيات 10 للبرتغال، 1 لليونان. الواحدة دي اللي اليونان جابت فيها جون. معلم ارتيتا منذهل دلوقتي. معلم ارتيتا خد المدرب ده قدوته، فاهم الشلل. تكسب بطولة بجوان ركنيات. دي اقوى بطولة اتلعبت حرام فوتبول بعد مصر مع هيكتور كوبر. وطالما جبنا الحرام فوتبول لازم نذكر من احسن المدربين الحرام فوتبول اللي غير اعدادات الفيفا وخلى فيفا لعبة فيها دفاع، السبيشال وان. ملك ركن الاتوبيس، اقوى كمساري عبر التاريخ. يا كمثري اللي بتدافع وما عندكش حاجه غير كده، يا اللي يا منتهي يا فاشل يا فاشل يا مترجم، يا اللي ما عملتش حاجه في حياتك يا جوزيه مورينيو قدم احد افضل اقحم افعل اروع الحرام فوتبول في التاريخ. انتر ميلان برشلونة 2010 بعد ما كسبوا ماتش الذهاب 3-1. جوارديولا كان مفكر ان هي سهلة، هيخش يقلب الطاولة، بس مورينيو شكله قلب الطاولة وقعد البيب عليها وما ما رجعش الاتوبيس. لا، ده بنى خرسانة قدام الاتوبيس على خط الجون. ودييجو موتا اداله الفرصة على طبق من ذهب لما خد طرد في اول الماتش. سبيشال وان خدها من هنا. وتخيل يا مؤمن كان بيلعب راس الحربة بتاعه ايتو باك يمين. تخيل انك تلاعب راس الحربة بتاعك باك يمين. ايتو لعب نص الماتش او اكتر من نصه باك يمين. شوف الاحصائيات: 20 شوطة لبرشلونة مقابل شوطة واحدة بس للإنتر. 4 على الجون مقابل صفر. طبعا الاستحواذ 86 ل 14. تخيل فرقة فيها لعيبة وبتلعب في أوروبا وراح النهائي 14% استحواذ. 14. جوزيه مورينيو قدم الأحة الكروية الفجر. 14. ده مورينيو أكيد واحد من ملوك الحرام فوتبول. تعالوا بقى لأوسخ حرام فوتبول اتلعب بدون أي مبرر، بدون أي وجه حق، بدون أي الراجل صاعد بقوة في مجال الحرام فوتبول، مدرب ختافي. اللي لو تكلت تشوف هتلاقي عنده 62 سنة. هتقول لي ده كبير، هقول لك لا، في مجال الحرام فوتبول هو لسه صغير، لسه تلميذ بيتعلم. ختافي كان بيلاعب فريق في الدوري درجة الرابعة. تخيل فريقك نازل يلاعب فريق في الدوري درجة الرابعة في الكاس. هينزل يقدم اقوى 6 فوتبول، ياكل الفريق ده 6 7 8، يمشي العيال دي معيطه، يدغدغهم، يوري الكوره حصه، نازلين حصه تدريبيه بنتدرب مع اشبال. لا، مدرب ختافي راح الماتش ده وقرر ان هو يقدم
حاجة يعني. الماتش ده لو اتقدم قدام جدك اللي قاعد على كرسي بعجلة ومش بيتحرك ومشلول بقاله 20 سنة، هيقوم عشان يكسر التلفزيون مش يقفله. تخيل استحوذ بنسبة 16%. 16% بس بتلاعب فريق في الدوري درجة الرابعة وتستحوذ بنسبة 16%. لا، فاز 1-0 برضه. عندما ينتصر الشيطان. هتقول ده خدوا 2 طرد فممكن يكونوا بيدافعوا بعد الطرد، لا ده جابوا جون في الدقيقة التانية. الدقيقة التانية ودافعوا بعدها. يعني الطرد، هم جابوا جون في الدقيقة التانية وقرروا ان هم يدافعوا عن اصل. وحصل الطرد بسبب ان هم بيقدموا الدفاع الكافر الحرام فوتبول اللي كان بيعدي نص الملعب. كانت امه شرموطة تقريبا. لا لا لا، المدرب ده اكتشاف محتاج اشوفه في فريق كبير، بجد محتاج اشوفه في فريق كبير. اكيد هتتوقع ان اختفي اكيد بيصارع على الهبوط وبيلعب كرة الحرام فوتبول عشان ما بيجيش فيهم اجوان. اكيد يعني بيصارعوا الهبوط؟ لا، دول بيقدموا واحد من احسن مواسمهم، في المركز السابع في الدوري الاسباني، ومسجلين 28 جون. 28 جون بس. مفيش فريق في الدوري الاسباني كله مسجل اقل منهم غير ريال اوفيدو اللي في اخر الترتيب. واخر ماتش لعبوه فازوا من غير ما يشوطوا ولا كورة على الجون. فازوا ازاي؟ فازوا بهدف عكسي. يعني ارتيتا ينتظر في صمت. ارتيتا الراجل ده قدوته. فبجد بجد، إدارة أرسنال إدارة أرسنال لو أرتيتا خسر الدوري، خسر دوري الأبطال وقررتوا تمشوه، فأكيد المدرب ده أكتر مدرب لازم يجي مكان أرتيتا. ده الرجل الأنسب مكان أرتيتا. بعد كده ماتش كل اللي هنتكلم عنه إنه مش حرام فوتبول، ده كان حرب شوارع حرفيا. الماتش ده فيه 16 بطاقة صفراء وأربعة بطاقات حمراء، 20 بطاقة. الحكم مفروض كان يمشي بكازلك، تحس ان هو في المذبح، مش مفروض يمشي بانذارات. ماتش البرتغال وهولندا في بطولة اليورو. اما الماتش اللي بعده هيكون ماتش البايرن ضد تشيلسي 2012، اللي تشيلسي كان بيقدم واحد من ازنخ واوسخ مواسمه، من احسن مباريات الوان سايد جيم في التاريخ. البايرن هتك تشيلسي، هتك. وفي الاخر فاز الشر. تشيلسي فاز بالمباراة برضو بعد كل الفشل. تقريبا كان معاهم ساحر انشيلوتي وقتها. بايرن لعب الماتش على ملعبه الاليانز ارينا، شاط 35 شوطة، جابوا جون واحد وفرحوا. خلاص، خلاص هننتصر. لان جه وان دايف هيدر امبروسيني، لا، جه ديديه دروجبا وجاب جون في الدقيقة الأخيرة وخلى الماتش يوصل أوقات إضافية. وتشيلسي في الوقت ده قرر يبني 3 حيطان من الخرسانة وركن الأتوبيس على خط الجون حرفيا. كان كل هدفهم ان هم يوصلوا الماتش لضربات جزاء، ووصلوه وكسبوا وفازوا. الشر ينتصر. الشر ينتصر بنسبة استحواذ 27%. تقريبا مشجعين بايرن اللي حضروا الماتش ده كلهم ما اتجوزوش لحد دلوقتي عشان اكيد اتخاصموا بعد الماتش ده. اقرب حرام فوتبول اتلعب كان ارسنال ضد السيتي الموسم اللي فات. بعد ما كان ارسنال فايز 2-1، ارتيتا نزل الشوط التاني بيلعب على شرفه، اللي هيعدي نص الملعب امه شرموطه. ترضاها على امك ان احنا نعدي نص الملعب؟ كمان جت فرصه ساعدته ان لعيب اتطرد في بدايه الشوط التاني. خليك تشوف الاحصائيات، شوف واحكم بنفسك. كان هيبقى 0 شوط، 0-0، كل حاجه صفر. كان هيبقى واحد من اكتر اشواط الحرام فوتبول عبر التاريخ. كان هيتحكى عنها لقرون قدام. بس قرر واحد اسمه ستونز في الدقيقة الأخيرة يضيع اللوحة الفنية دي ويجيب جون. الشر ما انتصرش المرة دي، بس أرتيتا ممكن يقرر يعملها في دوري الأبطال ويولع الدنيا ويقدم الحرام فوتبول اللامتناهي. أقوى حرام فوتبول هتشهده